عظامه. اليوم قررت اسوي اكل لل crush مالتي، يلا تعالوا وياي. ادري بيحب البرجر، وش احكي لكم، يموت على اجنحة. وطبعا ذني عوازه، خاف ما يشبع بذنيته، سودا علي ما ياكل هواي، بس 3 لفات 4، نفسه مسدودة مو مثل قبل. هو يحب الخس، كثروا له خس، كثير بيحب الخس، هو كلش يحب الافطر. يمكن انا راح اكلها، ما حطيله نفسي، دنت عليها، ما اريد انطيه اياه، تعبت عليها، سويتها من كل قلبي. حبوا نفسكم، انا قررت احب نفسي وادلعها، ماكو crush بالموضوع، انا crush نفسي، وهذا الاكل كله سويته على مود نفسي، لان انا كلش احب نفسي واحب crush ي، و crush ي هو crush ي. دلع نفسك لان ما حد يستاهل. okay تعالوا نجرب اول شيء البرجر. تعالوا نجرب الاجنحة.